واش كاين؟ راني واقفة برك. ولا station تاع مترو. صباح نستنى فيك تنوض. هي animation، راني في الكومة باش تستناني نوض. عندي خبر يفرح. ها؟ اني enceinte. يا بو قلب. نوض بوعلام، ماني نهضر معاك. بوعلام. هذا خبر جيبي ولي مع صباح ربي. ها ما تخافيش. علاه انا نقص نحوس كيفاش واحد ولا زوج يخرجوا من الدار وانت تكثري لي في l'effectif. هذا خبر ناس يفرحوا به. الحليب 70,000، les couches 220، تزيدي césarienne 15 مليون، تزيدي normal 7 ملايين وتحبيني نفرح. ما عنديش دراهم. ال bébé كي يجي يجيب خيرو معاه. يجيب خيرو عبد النور وسليم وجعفر، bien sûr يجيب خيرو، بصح le 17 كي يلحق وقت الشهر باباك يجي يديلو خيرو دراهم الكرا. eh ben انا نقول بابا ما يشدش علينا الكرا. اه مليحة هادي. وشنو يزيد واحد من ويتقيبس واحد من؟ شكون هذا؟ باباك. بعد الشر في راسك. باباك ما يشدش دراهم الكرا، تخلص عليك crise cardiaque. مساء الخير ماما. مساء الخير بابا. مساء الخير بنتي. مساء الخير بنتي. ماما تاني نشرب، راني ميتة بالعطش. ما عليك بنتي، ومن بعد ما تفطريش شوية برك. بابا راني فرحانة. كان تعرفي باباك شحال هو زعفان. علاش بابا؟ ماما حتجيب لنا bébé جديد نولي نلعب معاه. مليح، ناس زمان خلاوها، قال لك اذا لقيت اللعب غير لعب. بوعلام انت غير ما تهضريش، يزيد من تخرجي من. Pardon، شو هاد الهضرة هادي؟ Match de foot يلعبوا 11 11 ماشي 20 40. OK، يدخل واحد يخرج واحد. بابا اذا زاد الطفل نسموها ميلينا، ولا زاد الطفل واش نسموه؟ نسموه ماشي وقته. ما تسمعيش لبابا، تسمعي لماماك. ماما واش نسموه؟ واش تقولي انتيا؟ Justement ما على باليش. انا يعجبني صابر. ايه بابا نسموه صابر. باباك لي normalement تسموه صابر. سموه صابر حامل رايح نهبل. بصح انت واسمك بوعلام. حنبدل اسمي على كبري. ماما اختش نعرفوا الا طفل ولا طفله؟ نهار اللي نمد دراهم لماماك. علاش حتى باش تعرفوا الا طفل ولا طفله لازم تخلصوا؟ باش نعرفوا لازم نخلصوا، باش نشوفوا لازم نخلصوا، وباش نعسوها نخلصوا، وكي يزيد ان شاء الله نخلصوا، وحتى كي يدير caca نخلصوا. وش بيك من الصباح وانت تاكل في روحك يا اخي؟ هذا المزيود وليدك. واش بيها يماك؟ غلا انا قلت لك ماشي وليدي. تحمل المسؤولية تاعك وما تصدعناش روسنا يرحم والديك. تسكت تسكت يماك، sinon دوك نحل الباب ونخرج ال bâtiment ونبدا نعيط. عندها الحق ماما بوعلام، من الصباح وانت تعيط، مانيش ندير فيها بالعان، يعني نتوحم. صح انت يا مهبول، بنتي راهي تتوحم، ماكش فاهم. شكون بنتك؟ شكون؟ Princesse ديانا، اليزابيلا جاني، شكون بنتك؟ صرعتيني ببنتك. ما فهمتش انايا، les Américains، les Suédoises، les Danoises يزيدوا من ويروحوا يخدموا في ال chantier. انا بنتي هاي تتوحم، اشري لها، اعطي لها. شفتي وحده تتوحم على abonnement تاع نتفليكس؟ وشنو هذا؟ البارح خلصت l'abonnement، قلت لها ما عنديش باش نخلص، قالت لي كيفاش راني نتوحم. إيه بصح من حقها تشري لها، parce que وليدك يخرج مهبول. يا ودي بنتك اللي مهبوله يا ودي. شوف نقول لك، ولا ماكش قادر على المسؤولية، انا بنتي نديها للدار وانت روح شوف وين تروح. ماما واش هاد الهضرة؟ إيه بصح ما حبش يفهم، راجلك مهبول، عيينا نفهمو فيه مش فاهم. معليش نستاهل، انا اللي ناسبت المهابل يا سيدي. معليش راكي توحمي، واش نشري لك؟ ماشي ماكله هاد الخطرة بوعلام. Vacances وشنو؟ حبيت نعض ودن تاع عمي منصور ال boulanger. ماما جوعت. الصبر يا بنتي، ما عنديش 10 يدين. بوعلام خرج بليكا تاع الدار تقضي برا. كيما خرجت بيجاما كاع راني مليح، انت تخلي العقل بنادم. مزيان لحقت مع الفطور. ما ناكلش شبعت. وين راهي حتجوز؟ شوفي شوفي بنتي، يا شوفي ومازال واش مازال يا بنتي. les semi-remorques كام ست فين تحت في الزنقة. يماك توحمت على افريقيا. روحي جيبي لي ال portable تاعي في الصالون ندير calculatrice نحسب روحي. خلي طفله تفطر حتى تقرا. روحي واحد ما هو مضروب في هذا الدار قدي. Déjà وجا الراجل مقبل الجار الفوقاني قال لك جات الفاكتوره تاع l'électricité تاع ال bâtiment. اي مالك عاودي ولي قولي له قال لك بوعلام ما نخلصش. غير اذا مرتي توحمت على ال compteur تاع تريسيتي. واش حبيت تقول؟ نقعدوا بلا تريسيتي في ال bâtiment؟ الله يسهل، راك تشوفي فيا نرقد في الباطيمه انا. يا اخ دخله خرجه، كي نجي طالع ندير la torche تاع ال portable. دوك نحسب دوك، استنى. Bon، عندك اللوز، عندك الجوز، عندك البندق، عندك القمح، عندك شعير، زيت، عندك زريعه تاع les perroquets، pistache. بابا هادو كاع توحمت عليهم ماما. Bien sûr، ماما كان حتجيب لنا كيكونغ. زيد مازال عندك الكبده تاع الدجاج، عندك blé haricot، كاويتشو، كاماتشو، وعندك تاني toilette turque، وعندك حلوة سميد. خلي الطبشور و الجيب، هادو ما كاع مازال ما حسبتهمش. راني ندور في 6 ملايين بلا ما شفت ال bébé. Toute façon ما زيد تشري والو، خلاص ما كاينش لوحم. كيف هذا؟ ما فهمتش. Parce que رحت عند طبيبه من قبل قالت لي fausse alerte. يا بو قلب. شبيك بابا ما تبكيش، normal. غادوك هادو ما شريتهم، معليش حنا ناكلوهم. ما غادونيش هادو، غادني عمي منصور. وش بيه عمي منصور؟ وقبل تلاقيتو في الزنقة داير pansement في ودنو بنتي، قال لي مرتك كي تتوحم la prochaine fois قال له تخطي جدي، قال لي انا نحس كلي عندني روتفايلر.